안녕하세요. أهلا بيكم في فيديو جديد في قناتي دالشيك دان. النهاردة هنعمل مع بعض طبق مميز جدا وهي الكيمتشي جون أو بمعنى أصح فطيرة الكيمتشي، بس هنعملها على طريقة مينجيو من فرقة 17. 비주얼이 맛이 없을 수가 없긴 하다. 맛있을 수밖에 없어. 우와. 맛 기가 막힐 것 같아. 들어가. 와. 우와. هنمشي على إرشادات مينجيو بالظبط ونشوف هيطلع طعمها إيه في الآخر. هنبدأ ان احنا نجيب كيمتشي متخمر عندنا بقاله كتير، يعني يبقى كيمتشي متخمر مش لسه جديد. ولو عايزين طريقة الكيمتشي انا عملتها في فيديو قبل كده، تقدروا تروحوا تشوفوها، هيظهر لكم في الفيديو من فوق. هنقطعه بالمقص كده لقطع صغيرة زي ما هو عمل. هنحتاج حوالي كوباية من الكيمتشي المتقطع. 왜냐면 김치가 너무 지금 هو في الفيديو استخدم المسحوق الجاهز لعمايل الفطاير الكورية، بس انا هعمله لكم من الاول خالص. هحط نص كوباية من الدقيق العادي ونص كوباية من دقيق الرز. واسمعوا مني، دقيق الرز بيخليها مقرمشه اكتر. معلقتين كبار من النشا برضو علشان القرمشه، وربع معلقه كبيره من البيكنج باودر، معلقه صغيره من السكر، وهنخلط كل ده مع بعضه. هنضيف بقى زي مينجيو حوالي ربع كوبايه من ميه الكيمتشي وحوالي كوبايه من الميه الساقعه. تقدروا تضيفوا المكونات كلها، بعد كده تنزلوا بالميه واحده واحده لحد لما توصل للقوام المظبوط. بعد كده انا نزلت الكيمتشي اللي احنا قطعناه عليها، ودي حاجه زياده مني، انا دايما بحب احط بصل عادي علشان بيخليها مسكره اكتر. هجيب نص بصلايه صغيره واقطعها لمكعبات رفيعه، وبعد كده هضيفها على عجينه الكيمتشي جون او فطيره الكيمتشي. وطبعا مش هننسى البصل الاخضر، هضيف حوالي بصلايه خضراء كامله. في الفيديو مينجيو هيحط البصل الاخضر كامل، مش هيحطه في العجينه، فيلا بينا نشوف. 킥. 야, 빵가루 너무 많은데? 킥이야? 깜짝 놀란다. 바삭바삭하니. ونصيحة الشيف مينجيو اللي أنا فعلا كان أول مرة أجربها هي استعمال البقسماط في العجينة أو بقسماط البانكو بالأخص. هو بيقول إن ده هيديها قرمشة أكتر، فتعالوا بينا نجرب. ضفت 3 معالق من بقسماط البانكو، وبقسماط البانكو لو مش متوفر عندكم تقدروا تستخدموا بقسماط العادي، بس أنا برشحه جدا إن انتوا تحطوه. وهبدأ أزود شوية شوية مية ساقعة على العجينة لحد لما توصل للقوام اللي هتشوفوه دلوقتي. أول ما توصل للقوام دوت اللي هي لا سايلة قوي ولا هي ناشفة قوي، كده احنا وصلنا للقوام المظبوط ونقدر نطبخها. اول حاجه هنضيف الزيت النباتي ونسيبه يسخن على النار، وبعد كده ننزل عليه بالعجينه بتاعه الكيمتشي جون. 그냥 한 방에 끝내는 게 낫지. بعد ما نزلنا الخليط على قد الطاسه هنبدا ان احنا نفرده على شكل دايره، ويفضل طبعا ان الطاسه تبقى نون ستيك بان او طاسه ما بتلزقش علشان الفطيره تتقلب معانا بسهوله. 와, 이거 뒤집기 힘들 것 같은데 이거. 아니야, 바삭하게 하면 할 수 있어. 참아. 아직 바삭해지지 않았어. 시간이 해결해. 시간이 필요할 것 같아. لازم تتاكدوا كويس قوي ان الفطيره استوت من تحت قبل ما تقلبوها وبقت مقرمشه علشان تتقلب معاكم بسهوله. 두 개를 민규야 동시에 사용해보는 거 어때? 정확히 딱. 잠깐 불안. 와. 괜찮아. 나쁘지 않아. 와. 다시 합쳐. 다시 합쳐서 아무렇지 않은 척해. لو اتفتفتت معاكم زي مينجيو كده تقدروا ان انتوا تجمعوها تاني زي ما شفتوا في الفيديو بتاعه، او تقلبوها زي كده. 야, 살찌네 진짜. 전이 원래 그래요. 알잖아. 아, 그렇긴 한데. 와. هنقول باي باي للدايت ونضيف شويه زيت كمان علشان تخليها مقرمشه من تحت. طيب 먹자 이제. يلا بينا بقى نقدمها وناكل. بعد ما نسويها كويس قوي من على الناحيتين هنقدر بقى ان احنا نطلعها علشان نقطعها وناكلها.
ممكن تقطعوها بالسكينه او زي ما انا عملت بالبيتزا كاتر. وبجد يا جماعه انا مش محتاجه اكلها علشان اقول اذا كانت مقرمشه ولا لا، كفايه وانا بقطعها كميه اصوات القرمشه اللي انا سمعتها. في الاخر للتزيين هحط عليها شويه كرات وشويه بصل ابيض من فوق، ويلا بينا ندوق. 기가 막혀? 기가 막혀? 빵가루가 픽이야. 픽이야? جماعه ده بجد السر في البقسماط اللي احنا حاطيناه. انا عمري ما دقت كيمتشي جون مقرمشه بالشكل ده، بجد طعمها حلو قوي، مظبوطه جدا ومقرمشه جدا، فاتفاجئت فعلا بالنتيجه. 비주얼이 맛이 없을 수가 없긴 하다. 우와. 기가 막힐 것 같아. 들어봐. 와. 와. مش كده سيا، بجد لازم تجربوها. وانا شاكره جدا لمينجيو على الوصفه دي، بجد طلع طعمها حلو جدا وتعلمت منه حاجات كتيره، واكيد هعملها كتير بعد كده. فلو الفيديو عجبكم ما تنسوش تسيبوا لايك وتعملوا سبسكرايب، واشوفكم في فيديو جديد على خير ان شاء الله. انيون.